الحضور الكريم، مشاهدينا الكرام، مساء الخير عليكم ومرحبا بكم معنا في هذا الحفل الختامي لبرنامج الوزن الرابح في موسمه الثالث. إذا اليوم لحقنا إلى لحظة الحصاد، لحظة التكريمات والتتويجات بلقب الوزن الرابح. برنامجنا ما كاش فقط برنامج أرقام على أوزان أبدا، بل كان رحلة تحدي، رحلة عزيمة وإرادة لكل متنافسين اللي جاونا من مختلف ولايات الوطن. كانوا يعانوا كامل من مشكل السمنة، ما تحدوش فقط الميزان بل تحداوا أنفسهم. واليوم وبعد شهور من العمل، من الجهد، من الكد، قدروا يلحقوا للنهائي وبكل جدارة. إذا إن شاء الله اليوم راح تشوفوا معانا نهائي لأربع متنافسين لحقوا، وكل واحد فيهم راهو حب يفوز بلقب برنامج الوزن الرابح في موسمه الثالث. تحت تصفيقاتكم استقبل الكوتش سمير بن عيسى مايسترو الفريق. Yeah. Go. Yeah. Another man, another man, another man, another man, another man, another man, another كوتش او جاب لك الميكرو. شكرا. كنت سميتك المايسترو لانك يعني كنت على قيادة هذا المتنافسين، مديت لهم ماشي فقط تدريبات ولا حميات غذائية، بل واحد العقلية، واحد ال mindset، واحد الارادة لمستها فيهم اللي لما دخلوا للبرنامج ما كانش فيهم. قل لي، انا حبيت تحكي لي على تجربتك في يعني من الجانب الانساني قبل ما تحكي لي من الجانب التقني بالنسبة لبرنامج الوزن الرابح في هذا الموسم. Donc البرنامج هو برنامج منفرد، إيه، خاصة نحن لك نقدموا تان الشكر الكبير إلى السيدة سميرة قناة وكذلك وقناة سميرة صاحبه كبير. القناة، يعطيك إيه. الصحة. ربي يحفظك. كوتش. الكلمة الأخيرة. تبقى معايا إيه، مازال. نقعد معك سليمة. C'est toujours un plaisir de partager avec vous les émissions. الله يحفظك. والله شكرا. نتشرف. والله صدقوني Je suis بالله انا fan de نحب سليمة سواكري. انا نحب كذلك نمد شهادتي في الكوتش سمير. صدقوني بالله نخدموا مع بعض في هذا البرنامج، يعني دائما كاين ناس اللي امام الكاميرا il est obligé de faire ça، يعني لازم عليه يقوم بالمتنافسين، يدربهم، يتابعهم، يرافقهم، لكن صدقوني بالله لما الكاميرا تختفي سمير ما يختفيش، يبقى معاهم ويجتهد معاهم ويساعدهم. وحتى المتنافسين اللي تقصاو من برنامج وراحوا لديارهم مازالوا يتبع فيهم. يعطيك ألف صحة سمير. شكرا. سمير بقى معايا، وراح الآن نستقبلوا كأبطال كنجوم. شوفوا معايا وصول الأربع متنافسين لسهرة اليوم. إذا تحت تصفيقاتكم، vous avez vu nos stars، شفتوا النجوم تاعنا ما شاء الله عليهم. الثقة الرائعة. الان اللي اصبحوا سمير اصبحت عندهم، سبحان الله. اذا راح نستقبلوا مع بعض اثنين متنافسات اللي لحقوا للنهائي وبكل جداره. تلتحق بيا ايناس تحت تصفيقاتكم. Go. Yeah. Another man food is another man poison. Go. Yeah. Monkey no fine, but in my mind like I am. Go. Oh yeah. Sure you want come calculate my money. Go. Oh yeah. You want to dance, oh, you want to shake, oh. Oh yeah. Oh God, you bless me, bless oh. Oh yeah. Chop the rice and banana. Oh yeah. I go do my best, oh. في الزي التقليدي الرائع الجميل، تمثلي الجزائر وتمثلي ولاية تلمسان كذلك. تلتحق بيا المتنافسة أمل. Another man food is another man poison. Go, yeah. Monkey no fine, but in my mind like I am. Go, oh yeah. Sure you want come calculate my money. Go, oh yeah. You want to dance, oh, you want to shake, oh. إذا أنا حبيت نسمع شوية les candidates. راح نديرو كيما le concours Miss، parce que aujourd'hui راهم قدامي des Miss، n'est-ce pas؟ إذا نبداو بإيناس. إيناس، قولي لي وش زادت فيك تجربة برنامج الوزن الرابح؟ هل إيناس قبل البرنامج واليوم المتواجدة أمامي في المنصة نفسها؟ وش تغير فيها؟ تفضلي. السلام عليكم، نحييكم على الحضور ديالكم. Sinon نقول لكم ايناس القديمة ما راهش معاكم دوكا، تبدلت، changement radical، la confiance زادت. الحمد لله على هاد النعمة اللي راني عايشتها دروك والصحة اللي راني عايشتها، وراني حاسه روحي خفيفة على اللي كنت، الحمد لله. يعطيك الصحة، شكرا جزيلا، شكرا. إذا أمل، أمل، tu es très belle aussi، ما شاء الله عليك، الله يحفظك. قولي لي أمل، راضية على أمل اللي راهي اليوم معايا بكل أناقتها، بجمالها، وخاصة بثقتها؟ السلام عليكم، مرحبا بكم عندنا. الحاجة الاولى كما نقولوا راني فرحانة بروحي وراني فرحانة بال résultat اللي درتها grâce à coach، merci beaucoup. ما ننساش الخير تاعك bien sûr، وكيما نقولوا راني فرحانة بروحي bien sûr، ونشكركم كاع كيما راكم كي جيتو، parce que دوكا كيما نقولوا ديت كاع الاضواء انايا bien sûr. et bah صفقوا لي l'équipe، تصفيقه حرام، merci beaucoup. شكرا، يعطيك الصحة، ميرسي، يعطيكم الصحة، نشوفكم بعد قليل، شكرا، merci beaucoup. نعاود نشكر إنصاف وكذلك نبيلة haute couture على هذا الإطلالة الجميلة. إذا مشاهدينا الكرام، الحضور الكريم، شفتوا البطلات وبعد قليل راح تشوفوا الأبطال كذلك بنفس العزيمة ونفس الإرادة. لحقوا اليوم للنهائي كل من يوسف مسكود، التحق بيا la star، bravo يوسف والثقة. يوسف والثقة، راح نسألك على الثقة بعد لحظات. تحت تصفيقاتكم نستقبلوا مع بعض رضا. Into the night time. ما شاء الله، ما شاء الله عليكم، ربي يحفظكم ان شاء الله. اذا نبدا بمسكود. مسكود، قل لي فقط، انت معروف بالثقة qui t'a marqué، ثقة خلينا نقول زايدة شويه، بصح النتيجة راهي هنا موجوده، راك في النهائي. كثير ناس لاموا مسكود، يوسف. قال لك بزاف ويقول نربح ونربح. فانا نشوفها هي وسيلة ممكن باش تحفزه باش يلحق للنهائي، والنتيجة موجودة الان. اتكلم لي اليوم على تجربتك في هذا البرنامج، وتكلمني كذلك على الثقة اللي لحقتك اليوم الى النهائي. السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم راهي la soirée تاعنا، انتم جيتوا عندنا اليوم، مرحبا. الثقة هذه يا مدام ما كنتش نعرفها، justement découvri تها في الوزن الرابح. la sensation تاعها عجبتني، كملت فيها، persévérance، امنت بروحي، دخلت sacrifi يت صوالح خليتهم مورايا، امنت بروحي، كنت حاب ن prouver روحي انا وحدي، c'était un combat personnel. واليوم واش راني نعيش c'est une satisfaction تانيك personnelle، الحمد لله انا هو. أنا فقط حبيت نقول أنه الأب الكريم ماشي موجود معنا اليوم لأنه كل العائلات موجودة، راهو مريض، ندعو له بالشفاء. الفنان القدير عبد المجيد مسكود، واش تقول له اليوم وهو يشوفك في الشاشة؟ واش تقول له؟ كل ما نقصر معاه يقول لي ان شاء الله gagnant. يا شيخ، اليوم راني وصلت وين كنت حاب نوصل وراني gagnant، و la victoire هذه للشيخ واليما الوالدية surtout، يعطيكم الصحة ونتمنى له شفاء وربي يشفي كامل المؤمنين ان شاء الله. يعطيك الصحة، شكرا رضا. رضا، خلوني نقول أنه العقلية تاعو تتغير تماما على عقلية يوسف. يوسف il est là، il s'imposait، نربح et cetera، و ça marchait avec lui، مشات معاك، لكن مشات كذلك مع رضا اللي ما كناش كامل نسمعوه، ويعني في سكات وفي خليني نقول هكذا ما فقناش حتى الحق للنهائي، يعني حيط حيطك تقول، لكن مشات معك كذلك. رضا، نحييك من هذا المنبر، واعطيني الله. وشنو هو سر وجودك اليوم معنا في نهائي البرنامج؟ Bon madame، قلتي حاجه، قلتي ما نسمعوش، بصح تشوفوه يربح les défis، تشوفوه جا يخدم، ما جاش باش يدير الحس. السر هو ما هدرتش على الخدمة تاعي، خليت الخدمة تاعي تهدر كما راكم تشوفوا. يعطيك الصحة رضا، شكرا جزيلا. شكرا. ربي يحفظك. نتمنى لكم التوفيق لأنكم راح تكونوا في منافسة بين زوج، كما البنات راح يكونوا في منافسة، لأنه نذكركم فقط راح تكون فائزة واحدة فقط في فئة السيدات وفائز واحد فقط في فئة الرجال. نتمنى لكم التوفيق، شكرا. راح نشوفوكم بعد لحظات. يعطيكم الصحة، شكرا شكرا، ربي يحفظك. مش راح تشوفوا بعد لحظات عرض أزياء للمتنافسين، وكذلك باللباس اللي جو فيه، يعني في أول اللي جو بها قول في أول يوم، راح تشوفوا التغيير. شوفوا معي. زيدوا لنا تصفيقه حار عليهم s'il vous plaît, bravo. الآن وبعد لحظات راح تشوفوا عرض أزياء للمتنافسين بالزي التقليدي الجزائري، واعطونا تصفيقة حارة على القفطان الجزائري اللي راح تشوفوه لابسينه المتنافسات. يعطيكم الصحة المتنافسات الجميلات. نشكر سميرة haute couture by بالزاوية نبيلة، أعطونا تصفيقة حارة، المصممة، مصممة هذه الأزياء الرائعة، وكذلك إنصاف، je pense qu'elle est là aussi، نبيلة إنصاف، يعطيكم الصحة. إذا بما أنه في برنامج الوزن الرابح دائما نكتشفوا مواهب بغض النظر عن فقدان الوزن. شفتوه مقبل طلع غنى بجدارة، لكن عنده أغنية هو يغنيها تحت تصفيقاتكم، يوسف مسكود مع أغنية الراب. تفضل يوسف. وليت ما نشفاش، وليت ما نصحاش، في النهار طايح فراش، في الليل كي الخفاش. الوقتاش انا هكذا زعما نعيش بالهداد، وقمي راهي طايره وانا حاصل في حطه. خلاص انا عييت، خلاص انا مليت، حبيت نبدل ال rythme، حبيت نروح بعيد. غلقت على روحي في chambre تي وماشي راضي على جالك انت باش ما خسرش ورديك. كنت نونكيسي نونكيسي ونبلع، الدنيا تخبط فيا وانا نقول نتهنى ان شاء الله. قاعد وحدي نخدم في راسي ونخمم، الشمعة تهضر لي وكتاب نلقى فيه الدم، هما يقولوا هذا واش بيه وانا ساكت، ما نزيد نجيستيفي حتى واحد ما يسليه حتى واحد. يا خو درت لي ظل فوق راسي، بهضرتك بريزيت لي، واحد ما سولني، تليفون ما يصونيش غير وحدي في chambre تي، نعيط دخلاني حتى سكات هرب مني. ما نكذبش عليك اليوم انا سامحت روحي، اليوم انا c'est bon، ما نزيدش نونكيسي. اليوم انا c'est bon، ندير واش كاين في راسي. La preuve، اليوم en direct من سميرة TV. بعد ما دخلني appel ما كنتش نستناه. الو السلام، معك الوزن الرباح. فرح من عيني، من بعيد نبان فرح. C'est bon قبلوني، c'est bon راني رايح. دخلت لهنا برجلي ماشي باش نردي الناس. Combat تاعي وحدي وغير انايا اللي نتقاس. نرفد روحي وحدي وراني حالف ما نحبس، حالف ما نعكس. بصح اللي يجي في طريقي نتحاس. ما جيش باش نبكي، ما جيش باش نشكي. راني نضرب حديد سخون ونكتب حكايتي. نبوزي اسمي، نطراسي طريقي. ياك واحد ما يبكي على عقوبتي وهذه دالتي. مازال ما خلاصش ال freestyle والحالة راهي حلات. 2 دقايق وانا نرابي والناس معايا زهات. La fin تاع la compète، c'est bon راهي فرات. ما نزيدش نحكي على ال passé، ياك قلنا اللي فات مات. حياة جديدة راهي بدات وتبدلت العقليات. ماني شافي كيف بدات، ماني شافي كيف بدات، ماني شافي على الحكاية. المهم اليوم انا كتبت حكاية ماشي عادية، كنت فيها انا نتيجة، وان شاء الله نكون عبرة. جميع واحد عنده دير القلب ويلهبها، وكي ما عندكش le choix، يا ديرها يا ما ديرهاش. كانت هذه حكايتي وش يا تاريخ. يعطيكم انا الصحة. ما طلبتش تصفيق، رضا رضا الوالدين يكفيني. بهم تنورت تنورت الحياة وبهم ضوات طريقي. دعاوي دعوتي العزيزة سطرتني في ليالي يا حسراه، والثقة تاع الغالي هي اللي خلاتني نعيش رجلاوي. يعطيك الصحة يوسف متعدد المواهب. إذا بعد لحظات راح تشوفوا لحظة الحسم، ولهذا نطلب من ال coach سمير بن عيسى يلتحق بيا باش يقوم بوزن الأربع متنافسين اللي لحقوا للنهائي. تحت تصفيقاتكم ال coach سمير بن عيسى. أنا حبيت اليوم نكرم كل متنافسين، كل واحد باسمه وبحضوره، بأخلاقه، بوش قدموا يعني من طاقة وجهد. وكذلك دائما نقول أن احنا الخسران في برنامج الوزن الرابح يعتبر كسبان. هذه وحدة. ثانيا، كاين اثنين تميزوا كثير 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 على كل المتنافسين، حتى اللي لحقوا للنهائي، صح coach؟ بالطبع. نبداو بتكريم المتنافس أنيس اللي ضيع 80 كيلو. انيس بدا في بداية ما لحقش البرنامج للنهائي، لكن سمير لكنه ضيع اكثر عدد من الكيلوغرامات، لكن النسبة ما رحماتوش، لانه الوزن البداية تاعو 234 كيلوغرام، اليوم انيس راهو 150 كيلوغرام. اذا برافو. زوج قناطر و34 كيلو اللي دخل بهم. برافو. والان انيس. راهم 134 كيلو. أروح تحت أنا أنيس. تصفيقاتكم انيس. انيس، اروح في الوسط. اذا انيس راح يتلقى بعد لحظات من طرف ال coach سمير وسام الشجاعة لبرنامج الوزن الرابح في موسمه الثالث. سليمة، شدي معنا. Bien sûr. حولي ميكرو. أنا حبيت نسمع أنيس. أنيس ما سعفكش الحظ والحقت للنهائي، لكن اليوم كل الجزائريين حابين يكرموك. أنا قريت أنا وسمير كل التعليقات. وش درت لهذا الجمهور باش خليته يحبك هكا؟ درت والو. كنت شي ينتبه. مثابر. لا لا، الحمد لله. طلع الميكرو. اسمع مادام، مازالني complexé قدام الغاشي، اسمع مازالني نحشم شوية. لا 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 لا. تسمى سمحوا لنا اذا ما عرفتش نهضر ولا. لا لا، متألق، دائما متألق. Alors واش قلت لك؟ قلت لك رغم انك ما لحقتش انيس للنهائي، الا انك اليوم فزت بوسام الشجاعة، وش يعني لك هذا؟ لا لا، مادام سليمه، كي ريحتي معنا وشتينا بزاف وهضرنا بزاف، قلت لك سما هذا بدلنا ماشي شكليا، même moral، سما تبدلنا بزاف. وش حبيت نقول لك، ما شعور لا يوصف، سما قد ما نسي نعبر ما نقدرش نعبر. لمن تهدي هذا الوسام اليوم؟ ال coach سامر. تحت تصفيقاتكم. ماشي مدام سليمه، قلتها لك ونعاودها لك. نعم. تسمى لو كان انا ما كنتش داير confiance في روحي كيما هو دار فيا confiance. صح، قل لي فقط، انت علاش كنت تخاف في البرايمات؟ علاش كنت تلحق ال prime تبدا تعرق وتخاف؟ ماشي كنت حاب نوصل، تسمى كي تطلع الميزان تتلف لك، هذاك هو صح شعور الواحد. ودخلت كاع les primes. تسمى شغل الوحيد اللي دخل كاع les primes قبل جمال، مع جمال واسماء وتيزيري. يعطيك سلك خطر. الصحة. تسمى أنا اللي شكرا طولت في جزيلا. ال prime. ربي يحفظك. آمين، تحت ميرسي. تصفيقاتكم أنيس. coach تبقى معايا. الآن راح يتم وزن كل من المتنافسين الأربعة ويلتحق بيا coach سمير. نبداو بفئة الإناث. coach وش رأيك؟ نبداو مع أمل. نبداو مع امل، تفضلي. يلا. أمل. أمل تفضلي. وبالتوفيق. امل كانت تحضن في ايناس. حبينا نقول لكم باللي هذا اللباس اللي بداو به البرنامج بدلنا برك les tailles، لازم عليهم دائما يوزنوا بنفس اللباس لانه ال grammage ندخلوه لهنا وينقص automatiquement à chaque fois. حاجة واحدة اخرى، كل المعطيات تاع ايناس من حيث الطول، من حيث الجنس، من حيث كل المعطيات بوزن البداية راهم مسجلين في جهاز InBody. اليوم عليها غير تدخل، كي تدخل هي ندخلوا لها juste le code ديالها وناخذوا المعلومات الكاملة تاعها في كاع le programme. شوفي القدام. رفدي الجهاز، دخلي، اعطيني الكود. تفضلي افتحي يديك. هنا الجهاز يقوم بعملية تحليل كل تركيبات الجسم، بداية من الأصبع، الرجل اليمنى، الرجل اليسرى، الجانب الأيمن، الجانب الأيسر، وكل مواضع وكل أعضاء الجسم أجزاء. لازم تكونوا تاني على بالكم اللي جهاز InBody هو جهاز عالمي معترف به من مختلف المؤسسات العالمية. في النازا يستعملوه باش يشوفوا est-ce que اللي كيطلعوا الفضاء يفقدوا الكتلة العضلية ولا لا. لا، كريستيانو رونالدو يستعملوا وعنده كتلة شحميه تقارب 3%. كل الفرق ذو المستوى العالي، PSG، ريال مدريد، برشلونه، يستعملوه من اجل كل الرياضيين pour prévoir les blessures. Donc هو عبارة عن في اوكسفورد l'université، département de recherche et développement. Donc جهاز عالمي وعنده معترف من منظمة الصحة العالمية. نعم، نكتشفوا الآن coach وزن أمل. إيناس. Excellent. Coach. شكرا امل، تفضلي وحتعرفي النتائج يعطيك الصحة. بعد ما أمل. يكملوا راح مشاركين الاخرين. نروحوا إذا للجزء نروح المشاركة. مباشرة إلى إيناس. تفضلي تتفضل إيناس. معنا إيناس. تفضلي ايناس. 133، 103، 103 هو le numéro d'immatriculation تاعها، رقم التسجيل. تفضلي رفدي les électrodes. والله راني نشوف باللي المنافسة راح تكون صعبة لأنهم متقاربين كثير من بعضهم، لكن الأهم أنه كلهم نجحوا ولحقوا الوزن قريب مثالي وما زال يكملوا، ما زالهم بضع كيلوغرامات ويلحقوا الوزن المثالي. نعم أكيد. C'est bon إيناس، يعطيك الصحة. يعطيك شكراً. الصحة، شكرا إيناس. تفضلي. التسجيل راح يكون اوتوماتيكي في الجهاز. إذا نمروا إلى رضا، يلتحق بنا رضا. تفضل رضا. Tricot M، tricot M ولا يلبسوا M؟ شحال كنت تلبس؟ تفضل رضا. رضا ويبان او يبان 18 سنة في عمره، وليت تبان صغير ما شاء الله. شحال؟ 098. تفضل رفد les électrodes. وهنا في الشاشة نشوفوا le résultat تاع رضا et l'analyse corporelle. سليمة، احنا حبينا نديروها على المباشر باش يشوفوا باللي النتائج قدام كل المشاركين. هذه يشوفوا هي النتائج. الشفافية، خاصة لما نلحقوا للنهائي في بزاف يعني يوقع ممكن هكا العاطفة تغلب. يعطيك الصحة، الناس ممكن تشك، ممكن تقول فيه كيفاش يقول Favoritisme شوية. يعطيك الصحة، حبوها لكن الشخص احنا حبينا انه الميزان يكون هو امام الفاصل. الملأ وامام الشاشة باش هكا كامل يعني نكتشفوا مع بعض شكون هو الفائز. C'est bon رضا، يعطيك الصحة. شكرا، يعطيك الصحة رضا، بالتوفيق. إذا نمر مباشرة إلى آخر متنافس للحق إلى النهائي وهو يوسف مسكود. تفضل يوسف. أنا هو. تفضل يوسف، تقدر تشوف. لازم تكونوا على بالكم بلي les candidats ما شافوش البوا ديالهم من اللي بداو البرنامج باش يكون عامل المفاجأة. تفضل، c'est la première fois. ما تحركش بزاف. Le code 081 الكترود. تفضل. كيما نشوفوا سليمة هنا le poids c'est bon ونبداو la masse musculaire maigre. TGC c'est le taux de la graisse, le ratio هذاك c'est par rapport à la rétention d'eau ونحسبوا لهم même la masse maigre تاع les jambes. Donc هذا juste l'écran, mais après نديروا impression وناخذوا كل المؤشرات. احنا ما نقدروش نديروا impression هنا لانه راح ناخذوا بعد ثواني نحرروا النتائج ونعاودوا نرجعوا للمشاركين. نهاية التحليل، c'est bon. C'est bon. يعطيك الصحة. شكرا. شكرا يوسف. يعطيك الصحة، merci beaucoup، شكرا. تنتظر النتيجة coach سمير. إذا راح نخليك تروح دير يعني Délibération. ويعطيك الصحة. ونعاودوا نرجعوا. وتعطينا الأرقام والأوزان وشكون خاصة اللي ربح في فئة السيدات وشكون اللي ربح في فئة الرجال. إذا الآن راح نطلق، أعلن أقول رسميا على إطلاق برنامج الوزن الرابح في موسمه الرابع. إذا تحت تصفيقاتكم كل الناس اللي تحب تشارك في البرنامج يتواصلوا معنا مع قناة سميرة تيفي باش يسجلوا روحهم في موقع سميرة تيفي وكذلك موقع برنامج الوزن الرابح. إذا نستقبلوا ال coach سمير بن عيسى اللي عنده النتائج اللي راح نتعرفوا عليها مع بعض. Coach سمير تفضل، كامل راهم يستناو فيك. C'est chaud. Coach. C'est chaud. احكي لنا شوية. شوف، تقارب كبير في النتائج. وشيء كان منتظر لانه في اثنين كانوا يعني الوزن تاع البداية تاعهم كان نفسه. كان بيناتهم 4 5 كيلو. يعني كي تقارب دخلوا كبير. للبرنامج. دخلوا للبرنامج. يعني احنا déjà خدينا بعين الاعتبار انه اغلب الرجال يدخلوا 150 160 باش يكون عندك يعني واسمه، خدينا دفاس يعني حاله خاصة باش يعني لانه حالته كانت جد خاصة ويستاهل ي participe معنا في donc Coach. نستناو. حبيت تتكلم لي على هاد المتنافسين اللي لحقوا الان، كيفاش راهي الحالة النفسية تاعهم، وبما انه يربح واحد فقط فيهم في النهاية. في النهاية. Alors شوف، الحالة النفسية هي حاله اللي عشتيها انت كاع في المسابقات ديالك. على بالي كي تدخل كما يقولوا للمنافسة ولا للحلبه ولا للملعب ما تسمعش الهتافات، تسمع نفسك وفقط، تسمع السكات. هما دوكا راهم في حاله سكوت داخلي. ما راهمش يشوفوا، ما راهمش يسمعوا، راهم يستناو فقط في النتائج. ونقول لك النتائج، نعم. لو كان نعطي لهم عملية حسابيه تاع 1 + 3 ما يقدرش يركز ويقول ما لك معنا يقدرش يركز معها، راهو يركز مع الفوز فقط. مع الفوز فقط. نعم. راهوش يقدر يجيري يميتريزي، donc حاله شوية فيها un stress، montée d'adrénaline كبيرة بزاف. خفقان في القلب et un stress énorme et après l'explosion d'une manière ou autre، يعني ربح ولا خسر. ما نتمناها لكمش، ما نتمناها لكمش parce que كاين مليار. قل لي، اني نشوفك même انت متوتر coach. والله شوفي، انا ماشي متوتر. انا اللحظة هذه استنيتها منذ البدايه. كي شفت المشاركين قدامي le premier jour وشت خفت شويه. والله ما خفت، بصح قلت بلي الخطرة هذه المهمة صعبه. راح تكون صعبة شويه. كنت على بالي، بصح قلت يوم النهائي راح نفرحوا واحنا على بالنا بلي راح يلحقوا. قلت هاد الاشخاص يديروا فينا ثقه، هاد الاباء اللي خلاو بناتهم يجوا عندنا ويعني ويجوا القناة سميرة لمدة تيفي. فقط نعاود نذكر أنه قعدوا معنا مدة 6 أشهر في كلش. بعاد على عائلاتهم، بعاد على يعني ذويهم. العمل، حبسوا العمل. العمل تاعهم، يعني داروا تضحيات باش كبيرة. قدروا اليوم يعني يلحقوا للوزن المثالي، يربحوا صحتهم خاصة ربحوا صحتهم. قبل ما يربحوا الجائزة الكبرى. Donc قلت لك كنت نشوف فيهم، نستنى في التحول ديالهم، وقلت لهم اليوم c'est le premier jour et demain c'est le dernier jour et vous allez voir que ça va trop يعني passer trop trop vite. والوقت جاز. الوقت يعني جاز. يجري كما يقولوا. Voilà. ودائما أنا نقول لهم لكل بداية نهاية، والنهاية قربت مع نهائي بعد برنامج اللحظات. الوزن الرابح في موسمه الثالث. والآن يلتحق بي المتنافسين الأربعة، كل من أمال، إيناس، يوسف ورضا، تحت تصفيقاتكم. بأحلى حلة. Bravo. Bravo. أنا حبيت نشكر coach les magasins Femina على هذه الإطلالة الرائعة، وكذلك coach بالنسبة للرجال. وانا نشكر اللي لبسني اليوم، نادر خويا، نادر ايطاليا سكارب، merci beaucoup، هو اللي لبسنا les candidats. ربي يحفظك خويا نادر. فيمينا الإطلالة تاع المتنافسات والإطلالة تاعي كذلك نشكرهم. شكرا نادر، شكرا فيمينا. وكذلك زهيدة، زهيدة toi aussi. إذا حان الآن وقت اللحظة الحاسمة، وبعد لحظات راح نتعرفوا على من هي الفائزة بلقب برنامج الوزن الرابح، يقول لي المخرج، بفئة الرجال. وراح نتعرفوا بعد لحظات على من هو الفائز في فئة الرجال ما بين رضا ويوسف، وكذلك في فئة السيدات ما بين أمل وإيناس. إذا stress على بالي راهو يطلع، نبضات القلب راهي تتزايد، الخوف راهو يزيد. راح نتعرفوا على بعد لحظات من هي الفائزة في صفة النساء والمتأهلة والفائز عند الرجال. أقول coach، أنا عندي pronostic تاعي وأنت؟ أنا عندي النتيجة. أنت عندك النتيجة. أنا عندي النتيجة. يلا راح نتعرفوا على النتيجة بعد لحظات على الشاشة. راح نتعرفوا على شكون فاز في هذا الموسم بالنسبة للرجال وشكون فاز بالنسبة للسيدات. المخرج دارنا même حنا suspense. خويا المخرج درت لنا suspense، الناس راهي دارت لها suspense، الاصدقاء درت لهم suspense. حبيت نقول لكم باللي كلكم فايزين اليوم. نفذ الصبر تاعنا وكامل الآن راح نعلن على الفائز بالنسبة لفئة الرجال. إذا يربح في فئة الرجال يوسف مسكود بوزن. لا سليمة، لا مازال هادو النتائج مازال عندنا، قالوا لنا نحطوا النتائج بعدها نشوفوا شكون ربح. OK، يوسف مسكود وزنه في بداية البرنامج كان 151 كيلو فاصل 800 غرام، الوزن الحالي مر إلى رقمين 90 كيلو فاصل 500 غرام، يعني الوزن المفقود لحد الآن. شوفوا القدام، شوفوا القدام رضا الأستاذة سليمة. الوزن المفقود ليوسف مسكود لحد الآن 40.38، 40 كيلو أقول. نمر إلى رضا سلامي، وزنه في بداية البرنامج كان 145 كيلو فاصل 900 غرام، وزنه الحالي 81 كيلو فاصل 500 غرام. الوزن المفقود لحد الآن منذ بداية البرنامج النسبة راهي تزيد يا درا. 44 كيلو فاصل 13%. سليمة، والفائز والمتأهل. إذا المتأهل كوتش بالنسبة للرجال هو رضا سلامي. رضا انت هو صاحبي، انت هو صاحبي، صح. برافو. إذا مبروك لرضا التأهل إلى النهائي وفوزه في فئة الرجال. إذا مسكود يعطيك الصحة، شكرا جزيلا. يبقى معنا رضا. إذا نمر الآن إلى فئة السيدات. يا هل ترى من سوف تكون الفائزة ما بين أمال وإناس؟ الفائزة بالنسبة لفئة السيدات. إذا أمال، وزنك في بداية البرنامج كان أمال، شوفي القدام، 132 كيلو، ما تدوريش، شوفي أمامك. ووزنك الحالي هو 85 كيلو فاصل 700 غرام، يعني الوزن المفقود لحد الآن لأمال هو 35.07%. نعم. الآن مروا إلى إيناس. أمال فقدت 47 كيلوغرام. نعم. إذا كوتش، بالنسبة لإيناس الوزن تاعها في بداية البرنامج كان 121 كيلو فاصل 300 غرام، وزنها الحالي 77 كيلو فاصل 200 غرام، يعني الوزن المفقود النسبة المئوية هو يا درا لحظات 27.07%. سليمة. 36 كيلو فاصل 35 بالمئة. بالمئة يعني. والفائزة هي إيناس. إيناس. تفضلي أمل. أمل يعطيك الصحة، شكرا. تفضل رضا، تفضل هنا معايا. إذا بعد لحظات ما بين رضا وإيناس راح يكون فائز واحد فقط. سليمة، هنا لازم نشرحوا هذه المرحلة. نعم. نعم. كوتش، الآن شفنا شكون ربح بالنسبة لفئة السيدات اللي هي إيناس وفئة الرجال اللي هو رضا، لكن الآن كما على بالكم احنا كنا بعثنا بالنسبة للتصويت، تصويت شكون راح يكون هو الفائز بلقب الوزن الرابح لهذا الموسم، وخلينا الجمهور هو اللي صوت. لماذا؟ لأنه خلاص الميزان قال كلمته، شكون ربح عند الرجال وشكون ربح عند النساء، لكن شكون راح يفوز ما بين إيناس ورضا خلينا الجمهور هو اللي صوت، والكلمة الأخيرة ليه. لأنه سليمة الوزن الرابح ماهوش فقط وفقدان الوزن، فقد الوزن لحقوا الوزن المثالي خلاص لحقنا لها، دركا سلوك وعمل وتأثير في الناس وحب تاع الناس، c'est pour ça خلينا الجمهور هو اللي يقول كلمته. يعطيك الصحة. فقط حبيت نذكر حاجة فقط، أنه المليار اللي من المفروض يديه الفائز باللقب فقط راح يتم التقسيم تاعو كما كان، يعني صوت عليه كل المتنافسين. شوفوا معايا خلف الشاشة هنا في هذا ال prime كل المتنافسين قرروا أنه المليار يتقسم ما يديش الفائز فقط، لهذا هنا كان التصويت باللي المليار يتنقسم. انتم حبيتوها، لهذا اليوم فقط حبيت نعلمكم أنه الفائز باللقب راح يدي 8 ملايين دينار جزائري، 800 مليون، 800 مليون سنتيم، والمرتبة الثانية 2 مليون دينار جزائري اللي هي 200 مليون سنتيم. شفتوا الفارق؟ هذا هو قانون اللعبة وهذا هو قانون البرنامج. الفائز راح يدي 8 مليون دينار جزائري. نعم. والمرتبة الثانية 2 مليون دينار جزائري. إذن بعد لحظات راح نعرفوا تصويت الجمهور. فقط حبيت نعلن الآن أنه انتهى التصويت، انتهى تصويت الجمهور. كوتش الآن ما على بالك شكون يربح؟ والله غير على بالي. قبل كنت على بالك. على بالي بالتصويت، لأنه كي حبطت لتحت شفت التصويت، طلبت التصويت. غير أنا اللي ما شفت. غير أنت ما شفتيش سليمة. صح. يلا راح نتعرفوا بعد قليل على من هو الفائز. هل إيناس الفائزة بلقب برنامج الوزن الرابح أم رضا هو الفائز لهذا الموسم باللقب؟ بعد لحظات إذا نتعرف على نتائج التصويت. رضا سلامي عنده 854,960 صوت، ما شاء الله، قارب المليون صوت يعني. هنا راه نشوفوا النتائج بين رضا ويوسف مسكود. إذا الآن رضا فاز بنسبة 51.9%، ويوسف مسكود حاز على 42. إذا الفائز في هذا البرنامج وفي هذا الموسم المتنافس رضا تحت. سلامي. I'm a lady, I'm not a man. MC is my ambition. I come free nice of Jamaican, so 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 Jamaican. What a bam bam. Never trouble no one. I'm a lady, I'm not a man. MC is my ambition. I come free nice of Jamaican, so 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 so. رضا، اعطيني كلمه، وشنو هو احساسك؟ انا ما الفين يسقسوني هذا السؤال ليا، وشنو هو احساسك في منصة التتويج؟ ما هو احساسك وانت في اعلى منصات التتويج لبرنامج الوزن الرابح في موسمه الثالث؟ رضا، تفضل رضا. والله احساس لا يوصف. اباك نولو شهور قليله اللور، كنت نشوف التتويج تاع الموسم الثاني هكذا ونشوف نقولوا علاش ماشي انا وعلاش ماشي انا نكون تما. والحمد لله شغل جازت منامه، تمتم تغمض عينك تفتحها، يعني الخدمة وكذا جاز صعيبة بصح تستاهل. ونقول جميع واحد حب يبدل حياته ويلحق، ابدا و sacrifier، وماهيش حتكون سهله، واحد ما يقول لك سهله، parce que حتكون واعرة وطويله، بصح هذيك هي علاش حلوة وعلاش تعجب، parce que جميع حاجة تجينا في سهل ما تجيناش ال plaisir كيما حاجة عيينا عليها وتعبنا عليها. ça fait plaisir، شكرا. رضا، لمن تهدي هذا التتويج؟ التتويج هذا نهديه لرضا تاع 145 كيلو. صحة رضا، شكرا. تصفيقة حارة لإيناس. Bravo Inès، très bon parcours. يعطيكم الصحة، شكرا جزيلا. كان هذا حفل اختتام البرنامج. نضرب لكم موعد في موسم رابع إن شاء الله على قناة دائما سميرة تيفي. تهلاو في روحكم، بقاو على خير، تهلاو في صحتكم. مع السلامة، شكرا، مع السلامة، bye bye، شكرا، يلا. Faites un maximum de bruit pour les gagnants, s'il vous plaît. Chaud. و vive l'Algérie! في ال terrain وال ballon يدور، Algérien دمي حار وما نوليش اللور. ولاد الخضرا في ال terrain وال ballon يدور، Algérien دمي حار وما نوليش اللور. Algérien دمي حار وما نوليش اللور. ولاد الخضرا في ال terrain وال ballon يدور، Algérien دمي حار وما نوليش اللور. خضرا ويلا ويلا وي و l'Algérien سندواوي، ويا الخضرا ويلا ويلا وي ويا الميمة لاولاوي. الخضرا ويلا ويلا وي و l'Algérien سندواوي. ويا خضراوي لاوي لاوي وميمة Algérien دمي حار وما نوليش اللور. وايه وايه. اشياء خضرا في الراس قرقاب وطبور. وايه وايه. وعطيني viva l'Algérie غناه جمهور. هم دخلوا ولاد الخضرا كاع بالتبسيمة. حبة حبة يا بابا نجيبوها وسلام. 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 واي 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 واي. اشياء خضرا في الراس قرقاب وطمور. 1 2 3 viva l'Algérie غناها جمهور. هم دخلوا ولاد الخضرا كاع بالتبسيمة. حبة حبة يا بابا نجيبوها والسلام. Les Algériens, est-ce que vous êtes là? Ok, on va chanter tous ensemble. نغنوا كاع كيف كيف, ok؟ آه وايه وايه. Les Algériens ما يولوش لور. وايه وايه. DZ à la vie à la mort. وايه وايه. Les Algériens ما يولوش لور. وايه وايه. آه وايه وايه. Les Algériens ما يولوش لور. وايه وايه. DZ à la vie à la mort. وايه وايه. Viva l'Algérie, merci beaucoup. يعطيكم الصحة. Algérien دمي حار وما نوليش اللور. ان شاء الله نجيبوا هذا العام. Et bon courage, bonne chance aussi pour l'équipe nationale algérienne. On est déjà au deuxième tour. One love, big up, bravo à tous. Bravo à tous les candidats, que ce soit les gagnants ou les gagnants. Vous êtes tous gagnants. One love. يعطيكم الصحة.